شفت Fry's Lab منزلين برجر جديد، واصلا صار لي زمان مش اكل من هالمطعم. شو يعني؟ يعني منجرب. هيدي السماش اللي نازله جديد. تعالي الى هنا. اوه، خبزتها سودا. خدوا لكم نظره صغيرة عليها. عبارة عن double smash، في جبنه وفي بصل، وفي شيء اسمه candy jalapeño اللي هو ال jalapeño الحلو، و beef bacon. هودي lemon pepper fries. 1,050,000 سعر هالبرجر. هيدا lemon pepper wings ب 360,000. ال wings مفروض appetizer، بس لا، انا مش احرق على البرجر قبل. بتعرفوا شو عم بيصير هلا بتمي؟ معركة حاليا بتمي، بوف بوف بوف، حلو مالح حار crunchy مستراوي. ال beef bacon هي شيء كتير قوي، كتير قوية هالبرجر جماعة. هاي عاطية ملمس كتير مهم حسيت، بخصوص العالم اللي بتسأل عن هيدي ال bun لونها اسود، معقول يكون طعمتها فيها شيء غير؟ صراحة bun طبيعية. تم القضاء على البرجر بنجاح. tip صغيرة، طلع كمان lemon pepper wings. برمي يا الله، تتبيلة فاتة على الدجاجة. اكيد بيعملوا في شيء، بيعملوا هيك هيك بتطلع. تتبيلتهم لل wings كتير طيبة، بس على الخفيف. هاي هيدي ال lemon pepper كتير حبيتها، غطس لي اياها هيك. برجر مخيفة، طعمات طالعة نازلة بتمكن، والصوصات اللي راكبة وهيك. wow. بعد هالقطعة من عند Fry's Lab، شو بتنصحوني جرب بعد؟